السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي الأعزاء، مرحبا بكم في قناة مطبخ أمينة المراكشية. اليوم غنحضر لكم شاورما بحجم عائلي كتجي رائعة ولذيذة كيحبوها الكبار والصغار، وصفة سهلة بسيطة. هي تبعوا معايا المراحل خطوة بخطوة باش تنجح لكم هذه الوصفة. بالنسبة للمقادير كنحتاجو هنايا قطعة ديال صدر الدجاج، إما صدر ديال الدجاج ولا بيبي مقطع على هذا الشكل شرائح. عندي كذلك فلفل واحد أخضر مقطع على هذا الشكل. عندي علبة تاع فطر شامبينيون، يمكن لكم تاخذوه طري، لكم كامل الاختيار، علبة كبيرة. عندي كذلك جوج فلفلات حمرين مقطع على هذا الشكل. بالنسبة للعطرية غنحضروا معها عندي هنايا الخرقوم معلقة صغيرة، حبة الهيل كذلك. بالنسبة لهاد حبة الهيل كتجي بنينة ولذيذة في هاد الشرائح ديال الدجاج، واللي عنده عطرية الشاورما يديرها. بالنسبة لأني استغنيت أنا على عطرية الشاورما، عندي هنا نص معلقة صغيرة، نص معلقة فلفل أسود، معلقة صغيرة ديال سكنجبير ما عمرش بزاف، عندي صلصة ديال الصوجة معلقة كبيرة، معلقة صغيرة ديال الخل أبيض، لكم خميرة اختيار باش تختاروا أي نوعية ديال الخل. عندي فلفل الحار نص معلقة صغيرة، كذلك الملح حسب الذوق. بسم الله. كناخذ هاد القطع ديال الدجاج كما سبق قلت لكم او ديال الدجاج، كنصبهم في هاد الاناء باش كندير لهم العطريه وتنتركها. هاد الدجاج كنتركوه حتى تشرب لنا مزيان ديك العطريه باش كيجينا بنين. بسم الله. بعد ما وضعنا القطع ديال الدجاج او الدجاج كما سبق قلت لكم كنصبوا العطريه. عندي هنايا حبه الهيل كتجي رائعه، زنجبيل اي سكنجبير، عندي الملح معلقه صغيره كنفوتوهاش، دائما الملح حسب الذوق، نص معلقه صغيره فلفل حار وهذا اختياري، يمكن لكم كذلك تضيفوا كذلك الفلفل الحلو. بالنسبه لي درت الفلفل الحار كيجي بنين ولذيذ. عندي بزار اي الفلفل اسود، سكنجبير، الخرقوم معلقه صغيره ديال الخرقوم، معلقه كبيره ديال صلصه ديال الصوجه كتجي بها بنينه. هذه معلقه كبيره صلصه خفيفه ماشي صلصه ثقيله، الا كانت ثقيله نديرو نص معلقه، تنديرو معلقه صغيره. عندي معلقه ديال الخل، ومن بعد كنمزجو الكل. بسم الله. بعد ما درنا العطريه كنحاولوا نمزجوا هاد المكونات مزيان وتنتركوها حتى تشرب لينا، باش ما تركنا هاد القطع كيتشرب لنا باش كيجيونا بنان ولذاذ. بسم الله. كناخذ هاد المقلاه كنصبوا فيها الزيت حسب الاختيار ديالكم، نباتي ولا زيت الزيتون حسب اللي بغيتو. كناخذوا هاد القطع ديال الدجاج بعد ما تركناهم حتى رقدوا، وكنحاولوا نقليوهم مزيان بهاد شويه ديال الزيت. بعد ما قلنا الدجاج على هاد الشكل غنصاوبوا الفلفله، من بعد كنصبوا الفلفله الخضراء على هاد الشكل وكنبقاو نجيو الكل. نصبوا الشامبينيون اي الفطر، يمكن لكم ديروا طري. من بعد وضعنا لكم كنحاولوا نمشيو لكم وتنتركوا حتى يتخلى لنا بعد الشكل. بسم الله. بعد ما تخلى لنا الكل هانتوما كتلاحظوا كنطفي عليه الماء وكنتركوه جانبا. بسم الله. كناخذ هاد الكاسرونه الان غادي نحضر لكم لاصوص بالبشاميل اللي غادي نديرو في هاد الطرقوست. كذلك كنصبوها جوج معالق كبار يكونوا عامرين مزيان، ومن بعد كنصبوهم كنبقاو نحركوا فيهم مزيان حتى تيذوبوا لينا مزيان. من بعد عاد كنصبوا جوج معالق كبار كذلك ديال الدقيق، كنبقى نحركوا فيهم حتى تيذوبوا لينا. بعد ما درنا الزبده كنصبوا كذلك جوج معالق كبار ديال الدقيق، وما كنتوقفوش على التحريك، كنبقاو كنحركوا كنمشيو مزيان. كتلاحظوا من بعد كنصبوا شويه ديال البزار اي فلفل اسود، شويه ديال الملح، وكنمزجوا هاد المكونات مزيان. بالنسبه كناخذوا نسيتو ديال الحليب جوج الاكواب ونصف، كنصبوا شويه بشويه وحنا كنحركوا، كنقسموا على 3 المراحل. المرحله الاولى حنا كنحركوا باش ما يتكتل لينا هذاك الدقيق، ما كنتوقفوش على التحريك. بسم الله. المرحله الثانيه كنعاودوا نحركوا، يتبعوا المرحله ديال لاصوص بيشاميل كتجينا ناجحه. من بعد كنصبوا الكميه المتبقيه كما لاحظنا على 3 المراحل. بالنسبه للمبتدئات حتى 3 المراحل مهمه باش ما يسقيهم
وكيجيهم هاد لاصوص بالشاميل ناجحه. بسم الله. نتوما كتلاحظوا بدات يتكتف لينا، بمجرد ما بدات يتكتف لينا كنصبوا هاد الفرماج مثلث. لكم كامل الاختيار باش تختاروا اي نوعيه ديال الفرماج بغيتو، مثلث مربع، كيضيف واحد اللذه بنينه كذلك. والنسمو يمكن نسمو باي شيء بغيتو، بالزعتر حسب اللي بغيتو. وكنبقاو نحركوا فيه مزيان، من بعد كندفعوا عليه النار وتنطلقوا جانبا. بسم الله. بعد ما اصبح الكل جاهز، الان غادي نحضروا الطاكوس. كما قلت لكم طاكوس عائلي. كناخذوا هاد القطع ديال الطاكوس هكذا، كناخذوا جوج هنا وعلى حسب اللون كناخذ هكذا. وكنستفوا مزيان. كنسرحوه المهم مزيان هكذا. كما كتلاحظوا الشكل. الان غادي نحاولوا نعمروا في الوسط. بسم الله. الان كنصبوا الدجاج، كنسرحوه مزيان بهذا الشكل. كما كتلاحظوا الشكل راه كيجي رائع. بسم الله. بعد ما درنا هاد الحشوه كنصبوا شويه ديال الفرماج. كما كتلاحظوا شوي، واحد القياس قليل بزاف. من بعد كناخذوا هاد البطاطا اما كتقليوها اما كتدخلوها في الفرن. بالنسبه لي انا راه دخلتها في الفرن، شريتها جاهزه ومن بعد دهنتها بالزيت ودخلتها للفرن. يمكن لكم تاخذوا بطاطا تنقيوها وتصفيوها في الماء، ديروها في الماء، ومن بعد كتوضعوها كتنشف وكتوضعوها، اما كتقليوها اما كديروها في الفرن. بالنسبه لي انا درتها في الفرن، كتجي كذلك لذيذه وبنينه. وكنعمروا كذلك بطاطا. من بعد كناخذوا لاصوص بالشاميل. الا لاحظتوا بان لاصوص بالشاميل شويه متكتله لكم فيها الكتل، كتاخذوها كتضربوها بالميكسور ديال اليد. هنا كنصبوا شويه، كنصبوا واحد الكميه، كنخليو الكميه باش كنديروها من الفوق. هاد الطبق راه كيجي مميز، كيجي رائع. من بعد كنديروا الفرماج موزاريلا بهذا الشكل. كنديروا الفرماج اذا الفرماج الاحمر بهذا الشكل. بسم الله. الان غادي نحاولوا نجمعوها. كما كتلاحظوا كنجيو بهذا الشكل الجوانب. الان غادي نحاولوا نزينوها. كناخذوا هذيك لاصوص بالشاميل اللي بقات لينا بهذا الشكل، كنصبوها وكنحاولوا نسرحوها مزيان من الفوق. كنحاولوا نسرحوها مزيان، كنقادوها على شكل بهذا الشكل. بسم الله. بعد ما سالينا هاد لاصوص كنديروا الفرماج. بعد ما ساليناها الان غادي نحاولوا ندخلوها الفران. بعد ما درت كذلك الفرماج موزاريلا كنحاولوا ندخلوها الفران تيكون سخون مزيان، وكنراقبوها حتى تطيب لينا. كي كتلاحظوا راه كلشي طايب فيها، هي كتحمر وكتدي مزيان، كتشمع مزيان. الان غادي نحاولوا نخرجوها من الفران الى طابت لينا. الشكل النهائي ديال الشاورما بحجم عائلي كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعه. المنظر والمذاق انتم كتشوفوا كيفاش كتجي من الفوق محمره ولذيذه وبنينه. كنتمنى تعجبكم وغادي تعجبكم. يجربوها وبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم في الفيسبوك والواتساب. وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نحاولوا نقدموها كما تلاحظوا كتجي رائعه.